طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ورد في الحديث عن العالم أن النظر إليه عبادة، وكذا النظر إلى الوالدين تعدل حجة مقبولة، حتى وإن نظر في اليوم 100 مرة تكتب له 100 حجة مبرورة. فهل ننظر إلى وجه العالم بنية العبادة؟ كثيرا ما شاهد أن الناس يثرثرون بينهم وتذهب أنظارهم يمنة ويسرى ويقولون لي أتينا لزيارتك. لماذا تكذبون وتراؤون وتحاولون مخادعتي؟ تقولون نحن محبيك فقط، أتينا لزيارتك. إذا كان هذا حال قلوبكم فبها، وإلا توبوا إلى الله. زمان كنا نسمع أن الأولاد المؤدبين كانوا لا يحدقون النظر في وجوه والديهم أثناء التخاطب، والآن بعض هذا الجيل الجديد يحدقون النظر أثناء التكلم مع والديهم. هذا من سوء الأدب تماما. فالشخص الذي له منزل عندنا نحترمه بخفض البصر. يا حبذا يا حبذا. نتشرف بزيارة النبي يقظة، وإن يشرفنا بالحضور فهل نحدق في وجهه بالنظر؟ لا، بل تنغض أبصارنا تلقائيا. لماذا تخفض؟ احتراما له. قدر ما يكون الشخص الذي أمامكم يستحق التعظيم والاحترام تنغض الأبصار ويخفض الصوت أمامه ويلين متحليا بالتواضع أيضا. ألا تلاحظون أحبتي عندما تذهبون إلى حضرة العالم أو الشيخ فتتكلمون معه بصوت خافت، وحينما تكونون مع الأصدقاء تتكلمون معهم بصوت مرتفع. فانتبهوا أيها الأحبة. چپ رے سیتا موتی ملسن، چپ رے سیتا موتی ملسن، جے صبر کرے تا ہیرے، جے پاگلاں وانگوں رولا پاوے، نا موتی نا ہیرے. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا